السلام عليكم البنات، صباح الخير عليكم. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم مزيان؟ شخبار معز عليكم وليداتكم؟ كي درتو مع هاد البرد؟ ايوا اليوم البنات انا بغيت نشارك معكم هاد النهار. غادي نبداو بالفطور ان شاء الله بحول الله. بغيت ندير حدا، قلت لهم يا البنات بغيت ندير سفنج، قال لك بغيت ندير سفنج. دابا البنات غادي نشارك معكم، ما تضحكوش على السفنج ديالي كما جا قبلوا عليه. اليوم راه راجلي جالس من الخدمة البنات، وبغيت ندير سفنجات. هنا درت واحد نص كيلو ديال الطحين، جوج معالق كبار ديال هذا الخميره الفورية، معلقه ديال الملحة صغيرة، معلقه ديال سنيده صغيرة، ومية دافيه خلاص. وكديريها خفيفة البنات، كنديرو خفيف وكنبدا نخدمو هكا، كنبقى نضربو شوية هكا، كنخدمو هكا شوية شوية ونبقى نضربو بيدي، وكنغطيه بالميكا وكنخليها البنات يخمر. بين ما ندور نقضي شغالاتي وهذا كيكون خمر، وتخليوه يخمر ويتضاعف الحجم ديالو، وديك الساعة تبداو تقليوه. انا البنات راه المقطع ديال القلي راه صحابني كنصورو، انا ما صورتوش. كديري مقلة كديري فيها شوية الزيت، الاخرى شوية يكون الزيت فيها كثير، وكتشدي كتديري بعدا فاش كتحليها كديري في المقله الاولى، عاد تتولي تعاودي في الثانية. وهذا ما كان البنات، ونتمنى تقبلوا على السفنج ديالي. انا كنعاود نكررها بلا ما تضحكوا على السفنج ديالي البنات. وباش ما ننساش، مرحبا بالمتتبعات الجداد اللي انضموا للقناة، مرحبا بكم، داركم هادي. والمتتبعات القدام بلا ما نحتاج نرحب بهم، راه محلهم هذاك. وكنشكر جميع المتتبعات، ونتمنى تقبلوا عليا، ونتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلبكم. البنات السفنجات ديالي غادي نديرهم هذا يخمر، نغطيه بالميكا ونخليه يخمر. وندوز البنات نشارك معكم التقديه اللي تقديتها البنات، راه نشفات لي الدار ما بقات عندي حتى حاجة. ايوا تقديتها البنات داكشي اللي خاصني، وبعدا تقديت داكشي الكوزينة والثلاجه. غنفطروا بعدا، راجلي دابا راه مشى للحمام هو ولدي، يجيو ان شاء الله من الحمام يلقاوني وجدت لهم الفطيره، نفطروا وغادي نهبط للمدينة ان شاء الله. غادي نتقدى داكشي اللي خاصني، حتى الفريكو عندي خاوي البنات كيصفر. ايوا المهم داكشي اللي تقديت كله غنشاركو معكم. بعدا نتقدى معكم هادشي اللي خديت البارح، ومنين يجي راجلي من هذا راه غادي نكمل معكم. هنا البنات داكشي اللي تقديت، راني خديت المعجنات كاملين، خديت كيلو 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 من الحاجة البنات. المقارونيات الفيس هذيك المجعبه هذيك الطويلة، خديت القطنيه نص كيلو، خديت الطاسه ديال مطيشه، خديت شوية الكسكسو، خديت هذا سميده الشعير. المهم داكشي اللي خاص البنات اللي هذا راني تقديته، باش العساك وفاش تكون الحاجة في الدار ما تحتاجيش تبقاي خارجه داخله، هي احسن. السكر خديت، المهم داكشي اللي كان خاصني كامل. وراه شفتو هذوك القريعات البنات راه ديال شي يقول البابا ديال كوجاك، راه ما شارياهم جي كوجاك. المهم ديال البقال باش كيخواو كنغسلهم وكنعمرهم، كيجيو البنات زوينين فنين، راه خوتهم كيتباعوا دايرين واقيلا شي 20 درهم من الوحدة. هو المهم ما علينا البنات، الفطور ها هو، وشوفوا الشفنج ديالي كي جا بلا ما تضحكوا. ايوا الفطيره ديالنا هي هذه. ايوا غنسالي ومن بعد غنهبطوا للمدينة ويحن الله. هنا البنات راه حنا رجعنا من المدينة، ما نقول لكمش رجعنا فينا الموت د الجوع. جيت كنجري دغيا غير ديبانينا الغدا، قلت له خذ لنا كفيته غنديبانيو بها ان شاء الله. راكو عارفين الا بغيتي طيبي خصك الوقت، الكفتة هي دغيا كتغلبي عليها. ايوا درت واحد شوية، قرضت واحد شوية البصله، راني رديتو يتشحر وندير فوقو هذا سميتو شوية الكفتة وخبيز. وشرينا واحد نص كيلو د الفريز وهذا شليضه وزويتنات، والله يجعل البركة. هذا هو الغدا ديالنا ديال اليوم البنات. وخلاص هداكشي اللي تقدينا غادي نشدو، غادي نفرقو في الميكات ونقادو ونديرو في الفريغو. وغيكون نهاية الفيديو ديالي هي هذه. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا ب les likes وب les j'aime والتعاليق. وشكرا البنات، ولا يخطيكم عليا.